السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير ان شاء الله. النهارده بقى انا جايبه لكم فيديو عن الحمام. ده الحمام انا ازاي بواليه وازاي انا بخلي بالي من لو باض او مثلا خرج او حاجه. اول حاجه انا هنا حاطط له الاكل اهو. انا جايبه له الاكل بتاعه تشيشه على علفه، مش ناعم، على علفه، وحاطط لهم هنا. بسم الله الرحمن الرحيم. حط لهم بقى الميه. بصوا انا حاطه لهم الصفايح يعني دي على الارض، مش معلقاها في السقف، رصاها كده فوق بعضيها ومسندها بالطوب، عشان ايه؟ لو بيضوا فيها او حاجه. بس هو في حمام بيبيض فيها وفي حمام بيبيض على الارض. يعني عندكم هنا في واحده بيضه هنا بتسينها ورقد عليهم. شايفين بقى انا باخد بالي من ايه؟ يعني في حمامه اهي باضت، شايفين هي جنب الارنبيه دي. هعمل ايه؟ مش هينفع اشيلها، هسيبها لها زي ما هي. وده الدكر ده بتاع الارنب. انا قلت لكم طبعا البيضه دي مش هينفع اشيلها، عشان انا لو شلتها مش هترقد عليها، ولا هينفع احطها لحمامه تانية، عشان الحمامه دي عندي بيضه ليها مثلا 10 ايام، مش هينفع ان انا احط البيضه دي. اول حاجه هعملها بقى، اجيب طوب كده، بسم الله الرحمن الرحيم، واروح بقى يعني ايه، لفحها ولا البيضه كده، عشان ايه؟ مفيش حمام التاني يجي يكسره بالشكل ده كده. كده بقى منها الطوب هيحمي البيضه، ومنه في نفس الوقت الحمامه هتبيض عليه تاني. جايه تبيض على البيض بتاعها. بسم الله الرحمن الرحيم. وعندي برضو في بيض في الصفايح، بس انا مش عارفه هما بيحبوا ي... كام واحده كده بيحبوا يبيضوا في الارض. بسم الله الرحمن الرحيم. مع اني انا حاطه لهم دي زغلوله صغيره، مع ان حاطه لهم صفايح كتير. ما تخافش يا علاء. بالشكل ده، شايفين ما شاء الله، دي زغاليل صغيره جوه اهي. وده ما شاء الله الزغاليل الصغيره اهي، بس هي لسه ما تتذبحش الوقت، عشان لسه فيها اللي هو الريش الاصفر ده. طول ما فيها الريش الاصفر ده ما ينفعش تذبح الوقت. اول ما تريش بقى كلها ان شاء الله بقى ايه يعني كده للذبيح. دي برضو بيضاهم كده في الارض على جنب. وانا قلت بقى بالمره نبص على الارانب كده، بص على الارانب معاكم. شايفين ما شاء الله عامله ازاي؟ يعني ما شاء الله ابتدت تكبر. يا سلام، جميله يا ناس. شايفين ما شاء الله؟ شايفين ابتدى الشعر يطلع لهم اهو. شايفين يا لم التراب كتير قوي وسدت الحته دي عشان ما فيش حاجه تخش لهم. شايفين؟ لا ما تخافش، امهم تقتلهم ايه بالشكل ده. شايفين عاملين ازاي؟ يا لو طالتني هتاكلني ان شاء الله. صلى على النبي. جميله بالشكل ده. لما تكبر هديك. ده علاء ابن عايز واحده. هو جايه جايه جايه. يا ستي مش هناخد منهم حاجه، وعي بقى. بس علاء لا تعضك. شوف خلاص. شش. ايش؟ شش. استنى على ما تتكلمش. انا اقفلهم بقى زي ما كان. انا خايفه منك. انا كده بقى حطيت لهم الاكل والميه اهم. ان شاء الله.
وهنا بقى دي فراخ ساسو وفرخه بيضه. انا جبت الاربع كتاكيت دول، جايبهم كتاكيت عمر يوم، قلت اجيبهم كده اجرب حظي، عشان بصراحه الجو ساقع كده وبرد. انا كنت بربهم الاول تحت في الشقه، وبعدين بقى شدوا حيلهم كده وكبروا شويه، رحت بقى مطلعاهم هنا فوق. بس هي الارنبيه بقى انا هحط لهم حبوته كده. الارنبيه بقى نطت عندهم وكلت الاكل بتاعهم وكبته. انا اول مره بصراحه اجيب الفراخ اللي هي السيسو ديت، انا قلت اجيبهم كده اشوف اجرب حظنا فيهم. لو نفع الموضوع ده ان شاء الله هجيب بقى رمضان. هو علاء ابني دايما يطلع معايا كده، بيحب يطلع معايا اول الطيور، اجي احط ميه واكل للحمام يطلع معايا، للبط يطلع معايا. صح يا لولو؟ صح، شاطر يا لولو. هو انا مربيه برضو بط بلدي بره وفراخ، بس في السطح بقى من بره. دي عشه انا عاملاها للحمام ما شاء الله. هما دول زغاليل اللي بيعملوا كده، دول زغاليل لسه صغيرين، دول عايزين امهم تاكلهم. ما شاء الله. على فكره والله يا جماعه، يعني هو بصراحه اللي هيحسب الاكل بتاع الطيور دي مش هيربي، بس بصراحه الحاجات دي هوايه. يعني انا اكتر حاجه بحب اربيها هي الحمام والارانب، ده اكتر حاجه. واكتر حاجه كمان بحبها هي الارانب، بحس ان هي نظيفه كده، مش بتوسخ المكان ونضف اكلهم. وده بقى كان فيديونا النهارده. ما تنسوش بقى ان عجبكم بقى الفيديو تعملوا لنا بقى لايك وتعملوا اشتراك في القناه، عشان ان شاء الله بقى اصور لكم البط واصور لكم بقى الفراخ. هي دي خايفه بتحسب ان احنا هناخد عيالها، مش عارفه. وده بقى الاستاذ علاء هو بيطلع معايا كل يوم بصراحه للطيور، بس هو النهارده كان بياكل شوكولاته. اول ما شافني طالعه للطيور راح طلع معايا على طول. يلا قول لهم باي علاء، قول لهم باي علاء، باي باي، اعمل باي كده.